مساء الفل عليكم يا شباب. أنا أنطون، مالك لعربية شانجان سي اس 55 بلس. وشايف فترة بقالنا كبيرة قوي بنتكلم على قطع الغيار في التوكيل وعدم توافرها، وهم دلوقتي بيحاولوا يوفروها. خلينا كلنا متفقين أولا، لأن أنا شغلي أصلا قطع غيار في توكيل، بس مش في غبور يعني. خلينا عارفين إن أي عربية جديدة بتنزل لازم العربية دي تكون ليها حاجة اسمها انيشال ستوك. مدير قطع الغيار بيعمله انيشال ستوك ده، يعني هو مش عارف العربيه دي هتتباع بكام او هتنزل، عملاء قد ايه هتشتريها، الكلام ده كله. فبيرجع لحد بيبقى مسؤول. خلينا اتكلم شويه بعدم الفاظ عشان الناس تبقى فهماني اكتر يعني. في حد بيكون موجود اللي بيعمل السبيكس بتاعت الموتور، اللي بيقول ان العربيه في مصر لازم تنزل 1600 سي سي، ما تنزلش 2000 سي سي، وعشان السوق يقدر يشتريها والكلام ده كله. اللي بيعمل القصة دي لازم ياخد من المرور العمومي عدد التراخيص بتاعت العربيات، يعني يشوف عربيته اللي هينزلها جديدة بشكل جديد بدنيا جديدة وهيتعمل عليها اعلانات وتتباع، هو هياكل من السوق قد ايه. وبالتالي بيقول مثلا انا هبيع في الشهر 1000 عربية، وبما اني توكيل هقفل العربية في مصر، فانا هاخد خط انتاج كامل. فلازم يكون عندي 5 سنين قدام انا بنتج العربية دي وببيعها. فلازم اعمل انيشال ستوك للعربيات دي، وانا مش عارف ايه اللي هيطلب من قطع غيار. فبعمل قطع غيار فاست موفينج ايتمز زي حاجات الصيانات، وبعد كده بعمل للبادي كبوت وشنطه ورفارف وبيبان، وبعد كده اخش على اكسسوارز، اخد الفوانيس واللي قدام واللي ورا والاكسدامات طبعا، والاكسسوارز زي الداير الرفرف، زي اي حاجه ليها علاقه بالبادي اللي بره. فوارد ان الحاجات دي تتاخر، وارد الحاجات دي تاخد بتاع 3 شهور عشان توصل. فالمفروض انه يكون معمول الستوك مظبوط من الاول علشان تبقى الدنيا مظبوطه. الغير متوقع اللي انا متوقعه يعني ان العربيه لما نزلت في وسط، انت بتتكلم من مليون لمليون ونص، انت عندك حاجه و80 براند او حاجه و80 نوع عربيه صيني نازله السوق. طب انت هتبيع ازاي لما تيجي تلاقي ملاك اشترت العربيه دي وكل واحد بيقول لصاحبه ده انا العربيه الفلانيه اللي بمليون 50 اول فئه ودي اللي انا جبتها، باعت كتير جدا والعربيه حلوه جدا. ما تيجي نشوف ونعمل تيست درايف، تعمل تيست درايف تلاقي الموتور حاجه فظيعه، الاستجابه ممتعه. في ظل ان في عربيات كتير تانية في نفس الفئه ما بتديكش الكلام ده كله. طب ايه الفكره؟ فيبتدي الناس تشتري، تبتدي تبص تلاقي التراخيص. احنا عندنا النهارده من شهر 7 اللي فات تقريبا داخلين على 3000 عربيه متباعه. احنا عندنا جروب ملاك، انا واحد من الادمنز، والناس كلها بتتعب في الجروب ده بدون اي مقابل، بنساعد بعض. بس في جروب تاني للتسليمات للناس اللي بتخش لسه ما اشترتش العربيه او هتستلم العربيه قريب، فبتبقى عايزه تعرف وخايفه فلوسها تضيع. خصوصا ان في ناس، واحد من الناس دي، يعني ان انا حطيت كل ما املك في العربيه. فانا حطيت كل ما املك في العربيه دي يعني مش ما عنديش استعداد لاي حال من الاحوال ان انا اخسر فيها، او ان انا لما اجي ابيعها يقولوا لي ده انت ما فيش غيرك اللي راكبها. ده يا عم قطع غيارها مش متوفرة. لا، هو عشان نبقى عارفين ان قطع الغيار موجودة في السوق، وفي تقريبا من 5 ل7 موردين موجودين في مصر بيجيبوا كل قطع غيارها بلس البادي. فعشان الاقاويل الكتير اللي زادت بره دلوقتي ان التوكيل ما بيجيبش والعربيه اتخبطت مني ومركونه في التوكيل، لا حبيبي، هو العربيه لما تتخبط منك مش شرط التوكيل هو اللي يصلحها. بس انت لو شايف ان الاكسدام اللي قدام اللي اتخبط منك ومش لاقيه موجود بره، وملناش دعوه بالضمان. يعني الضمان ملهوش علاقه بان العربيه اتخبطت جوه التوكيل او بره، يعني هتصلحها جوه التوكيل او هتصلحها بره التوكيل. ده العربيه لما الاكسدام يتكسر وتطلع تغيره بره وتركب اكسدام جديد وتخش، هيقول لك العربيه بره الضمان. مفيش الكلام ده، مفيش حاجه اسمها كده. انت ما غيرتش حاجه في اساسات العربيه: موتور، فتيس، اكسسوارز، اوبشنز، كاسيت، طاره، فتيس، كل حاجه تمام شغاله زي الفل. لما يحصل فيها عطل، ايه علاقته بان الاكسدام اتغير؟ عشان بس الناس بتقول ان انا لما اتخبط لازم اروح احط العربيه جوه التوكيل عشان ما ينفعش تتصلح غير جوه التوكيل. لا، هي ملهاش علاقه. احنا جوه التوكيل في صيانتنا منتظمه، الدنيا تمام، والتوكيل محترم جدا. يعني اي حد هيقول لك حاجه تانية غير كده انت ما جربتش، انت بتسمع بس. مع احترامي لكل الملاك، مع احترامي لكل الناس اللي شغاله جوه التوكيل، صوابعك مش زي بعضها. يعني ممكن تلاقي واحد جوه التوكيل يقول لك من الناس اللي شغاله جوه ده الناس جايه بتقول لنا وداخله برجليها وبتخبط الباب وتزعق وتعلي والسوشيال ميديا، وفي الاخر تيجي تبص لحقائق الموضوع تلاقي ان العميل هو اللي غلطان.
او العميل هو اللي عايز ياخد حق مش حقه. في حاجات كده تفاصيل لكل قاعده شواذ. يعني ممكن واحد يخش ما ياخدش حقه في الضمان بتاع العربيه في الحته دي بسبب حاجه هو عاملها، بس هو يا عيني مش فاهم. هو عمل حاجه بوظت دي بس عشان تقنعه بقى. الحاجة التانية ان برضو في حاجات الملاك بيكون ليهم حقوق فيها، والتوكيل تلاقي من مهندس ممكن ما يكونش فاهم، ممكن ما يكونش لسه متعين جديد، قال كلمة غلط، وده وارد، كلنا بني ادمين. ده مش معناها ان هو كده خلاص الدنيا باظت، لا. احنا كجروب بقى ملاك، وكجروب موجود فيه ناس فاهمة في العربية وفاهمة يعني الادمنز اللي موجودين في الجروب بتاع الملاك. انا واحد ممكن اكون بفهم في العربيات، في واحد تاني دكتور ملوش علاقة بالعربيات بس بيعرف يتكلم وفاهم. المهم ان احنا كلنا بنقف في ظهر المالك اللي عنده مشكلة في التوكيل. تلاقينا كلنا دخلنا اتكلمنا، وبعدين كلنا بنبقى ده في ناس بتكلمني في تليفون، تاخد واحد من الادمنز، انا ممكن اكون واحد منهم، انا رايح التوكيل وعندي واحد اتنين تلاتة، بقول له لو اعرف الاجابة بقولها له. بل بالعكس هو بيفهم بيسمع الكلام لما بيقوله لحد. مش بهاجم التوكيل فيه، بالعكس انا بقول له انا فاهم ان الضمان بتاع العربية فيه كذا كذا كذا، هل ده غلط ولا صح؟ ده مكتوب عندي وانا مستلمه. فالراجل هناك بيقول له لا طب اكشف وهرد عليك. يكشف يقول له حضرتك دي في الضمان وهتتغير حالا والدنيا تمام وكله زي الفل. ما تجيش بقى حضرتك تعمل الصيانات بره وترجع تقول التوكيل والضمان لا، ما برضه ايه، البلد الام ليها قوانين معينه ماشيه بيه. يعني انت لازم تكون بتعمل صيانتك جوه التوكيل علشان يقدر يقول لك ان ما فيش حد بيفتح كبوت العربيه دي غيري، يبقى لما يحصل حاجه تحت الكبوت بتاعتي. انت هتبقى ايه علاقتك كمالك باللي تحت الكبوت؟ انت راجل بتدوس بنزين العربيه بتمشي، فاي حاجه هتحصل غير طبيعيه التوكيل شايلها. عملت بقى صيانه بره ما تجيش تزعل بعد كده. قطع الغيار متوفره في السوق، قطع الغيار هتتوفر لو ما كانتش في حاجات فيها مش موجوده في التوكيل هتتوفر الايام اللي جايه. العربيه اجبرت التوكيل انها تجيب كل قطع الغيار، فمش عايز حد يقلق، مش عايز حد ينساق قدام ناس مش فاهمه اي حاجه في العربيه وبتهاجم التوكيل وبتهاجم العربيه بس. لان خلي بالكم المهاجمه للعربيه دي بالذات بقت ازيد عن اي عربيه تانية. ليه؟ اسال نفسك. هتلاقي ان في ناس شايفه ان عربياتهم اتاكلت في السوق بسبب عربيه تانية ناجحه، وبالتالي لازم يحارب العربيه دي. وده اللي انا لاحظته الفتره اللي فاتت. انا عمري في حياتي ما عملت فيديو، بس حبيت اعمل الفيديو ده لان في ناس كتير صعبت عليا انها لازم تسمع كل كلمه بتتقال على العربيه بحق. وانا واحد راكب وراكب الفئه الاولى، راكب فئه ما فيهاش اي اوبشنز من الفئات الثانيه والثالثه، بس احب اقول لك ان العربيه دي قيمه مقابل سعر. لما تكون في قطع غيار مش لاقيها، جروب الملاك هيقول لك تروح تجيبها منين وتغيرها منين، والتوكيل ما يقدرش يقول لك انت غيرت ليه بره. انا بتكلم على البادي، مش بتكلم على حاجه جوه الموتور او جوه الكابينه نفسها. تمام. طولت عليكم بس كان لازم ان انا اقول الكلمتين دول. ولو اي حد عايز اي حاجه احنا هننزل اللينكات بتاعه الجروب بتاع الملاك، والجروب التاني بتاعه الناس اللي بتستفسر عن العربيه وعايزه تشوف، واللي عايز يستلم ولسه ما استلمش وعايز يبص. والادمنز بتاعه الجروب موجوده في جروب الاستسليمات، بتسلم له بس الرخصه بتبعتها له على الواتساب وهو بيروح مضيفك على جروب الملاك على طول. جروب الملاك هو عباره عن ناس في ظهرك، ما بتعملش اي حاجه خالص غير انها في ظهرك عشان تقدر تكون معاك في اي مشكله تحصل معاك، وان شاء الله ما حدش يوصل لاي مشكله ان شاء الله. تعبتكم ومعلش وجعت دماغكم.